ازيكم يا باشمهندسين. السلام عليكم. تعالوا بقى نعمل اسمبلي للكرين هوك. مبدئيا هنفتح البارت اللي هو الكرين هوك على السوليد. تمام، لازم البارتات كلها تكون مفتوحة. فهبدأ ان انا هاخد الكرين هوك كده من على السوليد وهفتح اسمبلي وادوس اوكي. اخد الكرين هوك وادوس اوكي، هنزله. يبقى انا ده اللي انا هجمع عليه، لان انت لو جيت بصيت هنا على التجميع هتلاقي كله متجمع على الكرين هوك. مبدئيا الكرين هوك داخل عليه الهانكر، دي بليتة واحدة، دي الانكر رقم 3، الكرين انكر. والانكر متجمع عليها البليت سبيسر، السبيسرز كلها متجمعة على البليتس، والبليت دي محطوطة على الانكر. والانكر دي والانكر دي آه متثبتة بالبوش، دي بوش، والبوش دي متثبتة بنط، والنط دي متثبتة ببناية. تمام. فهنبدأ ان احنا نحط البوش. فهننسرت البوش اللي هي دي، اسمها جلبة بالعربي. وهبدأ ان انا اعمل لها ميت. اخترت الوجه ده، هعمل ميت مع ده. تمام. ثم بعد كده انا عايز اثبتها تحت، فهبدأ ان انا اعمل ميت ما بين الوجه ده وما بين الوجه ده. يبقى انا كده ثبت ثبت البوش. طيب بعد كده هبتدي ان انا اجيب الانكر واحطه على الشكل، ثبته هنا كده. فهنطلع بره ميت واجيب insert component، هجيب الهوك انكر وادخله هنا كده، وابتدي اعمل ميت ما بين ده ما بين ده. جميل كده. هطلعه فوق سنة وهاخد الوجه ده. تمام. واعمل له ميت مع الوجه ده، انزل اثبته عليها. يبقى انا كده عملت عملت ميت. ثم بعد كده هبدأ ان انا اجيب النط واقفل. طب اني نط؟ النط اللي انا هجيبها هي النط اللي هتركب في الثريد 16. فانا ادور على نط 16، نط 9، لوك نط 9. فانا هعمل insert component واجيب لوك نط 9، انزلها كده، وابتدي ان انا اعمل لوك. طبعا هنا الثريد هنا دي 15 ملي. لو جيت هنا بصيت لازم تركز قوي. دي 15 ملي ودي كلها 16 ملي. تمام. هنا الثريد 16 ملي وهنا 15 ملي. فانت هتعمل ايه؟ مبدئيا انت في الملي الشامفر ده مش هيبقى جوه النط، الملي ده مش هيبقى جوه النط. فهيبقى 15 ملي في 15 ملي هنا ثريد هيركبوا على بعض. فانا هروح اجيب دي هنا كده، وهبتدي ان انا افتح ميت، اجيب الوجه ده مع الوجه ده. شايف ده كده؟ هعمل بس ريفيرس. عايزين نعمل ريفيرس ميت الاينمنت، ارجع بس النط الناحية التانية. جميل جميل. هبتدي ان انا اعمل ده مع ده كونسنتريك، وبعدين اجيب ده على ده يبقوا كونسنتريك هما كمان. تمام جدا.
ده كده نعمل عليه بس نورمال بحيث ان انا اشوف الايه الشكل. جميل جدا. هفتح ميب، هقفلها وبعدين ابص على بقية التجميع. الصورة دي عشان تساعدك في التجميع لكن هي مش هتبقى موجودة معاك. بعد كده انا عندي البليتس هتنزل تركب في الانكر، وبعد كده التلاتة سبيسرز يركبوا في البليتس هنا كده. ادي سبيسر سبيسر سبيسر، بس هما هيركبوا في الانكر الاول. ولو جيت خدت بالك هتلاقي ان الانكر متثبتة بالاند بوش، فدي هتركب الاول. دي المفروض هتركب، ودي هتركب فيها. فهنركبهم في بعض الاول وبعدين نعمل لهم ايه، نعمل لهم ميت. تعالوا كده. يبقى انا هبتدي ان انا انزل insert component. هنزل end push هنا كده، وانزل end push هنا كده. وبعدين هنزل البليت support plate واحد هنا كده، وهنزل support plate برضو الناحية التانية. هخلي ده بس اعدله على عدلته الاول، اعدله كده الاول بموف وسترياد. ودي كمان عايزة تتعدل، تلف كده. تمام جدا. مبدئيا ده هنعمل له ميت مع ده، تركب هنا كده. جميل. الوجه ده مع الوجه ده مظبوط، وده مع ده. ايوه كده، ده كده مظبوط جدا. عشان نيجي نعمل نورمال، نبص عليها نورمال. هي بقى مايلة، هي مايلة بس مش مشكلة. ماشي. ثم بعد كده هنبدأ ان احنا نعمل ميت ما بين ده، نعمل ميت ما بين ده وما بين ده. ايوه كده. وهنعمل ميت ما بين ده وما بين ده، يركب فيه كله كده. كده دي ركبت. جميل جدا. هنعمل نفس اللي احنا عملناه ده الناحية التانية. تمام. انا عاوز اعمل بس ميت ما بين الخط ده وما بين الخط ده ايدج. عايزه باراليل، مش عايزه. تمام. وبرضو عشان اظبط المكان، عايز اعمل ميت ما بين الخط ده وما بين الخط ده، برضو عايزه باراليل بحيث الاتنين يبقوا في وش بعض بالظبط. طب النط بتاعتهم كام؟ دي نط كام؟ مبدئيا انت هتيجي تبص على ده الانكر. اطلع. ده الانكر. فالانكر النط بتاعته M12. فانت هتيجي عند النط M12 اللي هي نوك نط 7، فهتيجي تعمل insert component. هتنزل نوك نط 7 واحدة هنا،
واحدة هنا. تمام. هتيجي تختار كده ميت في الوجه ده. برضو خلي بالك ان هي هتنط، مش هتنط للاخر. افترض ان هي ما تنطش للاخر، بس احنا هنخليها للاخر زي ما هو عامل عشان تقفل عليها. فانا هعمل كده. تمام. بس هعمل alignment الناحية التانية عشان الشامفر ده يبقى لبره. تمام. ندوس اوكي. ثم انا هعمل ده مع ده coincident. كده النوت هتلف، وهي المفترض انها تلف. الناحية التانية هعمل برضو ده مع ده concentric. ادوس اوكي. وهاخد الوجه ده مع الوجه ده، او الوجه بتاع الاند بوش عادي، المفترض انها تلف برضو عادي. تمام. تمام. عندي دي هتبقى بمسامير ونوتس هننزلها في الاخر من اللايبراري. بعد كده هجيب السبيسرز 3 سبيسرز هنزلهم عشان يركبوا في الايه، في دول. فهبتدي ان انا اطلع وانزل insert component واجيب البليت سبيسرز. ادي واحد. هنزل منه واحد تاني. وانزل منه واحد تالت كده. وابتدي اعمل ميت. مبدئيا انا هعمل ميت ما بين ده وما بين ده concentric كده، وهعمل ميت ما بين ده وما بين ده concentric كده. هتلاقي التاني اتظبط تلقائيا لوحده، ولكن هتلاقيه انه بيتحرك. هتلاقي الانكر نفسها بتتحرك، مفيش مشكلة عادي. ممكن احنا نعمل ميت ما بين ده يبقوا باراليل بحيث ان هما ما يتحركوش بس هيلفوا. برضو بسيطة. ممكن نعمل ميت تانية. انا عايز اثبتها، فانا ممكن نعمل ميت ما بين ده وما بين ده. اخليه perpendicular بعمودي على بعضه. وكده انا ثبت الانكر ده بقى اتثبت كمان تلقائي. فانا هعمل ميت من ناحية واحدة، هتلاقي التانية اتثبتت تلقائي. فانا هعمل ميت من هنا لهنا. جميل. وهعمل ميت ما بين ده وما بين ده. التالتة هتلاقي اتثبت تلقائي. برضو هعمل ميت ما بين هنا ما بين هنا. جميل. وهعمل ميت ما بين هنا وما بين هنا. عسل جدا. بعد كده هتلاقي 6 بوش، 6 ووشر. الووشر اهي 6 ووشر اللي انا عاملهم. فانا هنزل 6 ووشر. رقم 10 ادي ووشر. هاخد الوجه ده مع ده
تمام، وهبدأ اعمل ميت كده نفس النظام. بس اوكي. تمام، الناحية التانية نفس النظام. بعد كده هبدأ ان انا انزل النوتس دي. ده قد ايه؟ ده نخرج كده، ده دايمتر 15، فانا كده عايز نط 15. ده هي نط رقم 8، عايز منها 6. فهبتدي ان انا اعمل insert component. تمام، بعدين بقى هنفتح ميت ونعمل ميتس. اوكي، نعمل ميت وندوس اوكي. بعدين هنعمل ميت ما بين الووشر ما بين النط ما بين الووشر ما بين النط ما بين الووشر. بس اوكي، بس ما بين النط وما بين الووشر نفس النظام الناحية التانية. تمام.